فاش كتكون كتسركل فيسبوك مع 3 د الليل، فايت ليك sûrement طحتي في فيديو بحال هادي اللي فيها شي جوج ديال الناس كيبنيو فيلا بلا piscine وب toboggan غير بيديهم ولا بشي طرف ديال الخشب كيحفروا به، وكاملين تسائلنا كيفاش كيديروا لهادشي. هاد الفيديوهات هادو ديال technologie primitive جابوا الملايين ديال les vues في يوتيوب ودخلوا الملايين ديال الدولارات. ومن مورا بعد هاد الابحاث اللي درنا لقينا كاملين هاد les chaînes هادو عامرين غير بالكذوب وحتى حاجة من داكشي اللي كيبينوه ما بصح. قلبنا مزيان في الانترنت وتبزينا مزيان على واحد اليوتيوبر امريكان اللي سميتو ساني فيديو اللي déjà دار فيديو على هاد ال sujet، ولقينا بلي كاع دوك الفيديوهات اللي كيديروا هادوك الناس كاملين fake وكذوب، وبلي كاع les processus اللي كيوريو بلي راهم كيديروهم غير هما بوحديتهم حتى حاجة ما منو صحيحه. عكس ذلك كيستخدموا كاع الالات ديال البني اللي ممكن تتخيل وكيخليو موراهم دوك الاماكن عامرة بالزبل. غنوريكم في هذا الفيديو هذا كلشي بال détail، وغادي نوريكم كيفاش كاع الفيديوهات راهم كذوب. 2015 جون بلانت واحد الاستراليان كانت عنده 20 عام، بدا في يوتيوب واحد ال concept اللي جابو جديد ديال البناء الاولي وسمى la chaîne ديالو Primitive Technology. الهدف ديالو هو انه يصاوب شي حوايج في الطبيعة لا ما يستخدم الاداة الحديثة ديالنا. مثلا الا بغيتي تشعل النار كتجيب جوج ديال الخشبات وكتحكم بيناتهم، بغيتي تصاوب مقده كتهز خشبه وكتصاوب حجره على الشكل ديال المقده وكتلصقهم بيناتهم باش في الاخر يعرف حتى لاش يقدر يوصل بلا ما يستخدم حتى شي اله حديثه. جون بلانت كيقول في ال description ديالو واللي هو ما كيسكنش في الطبيعة وانما كيعجبو يصاوب الديور ولا اي outil اخر باستخدام فقط المواد الطبيعية. الفيديوهات ديالو تعرفوا تشهروا بزاف حيتاش جون ركز على باش الفيديوهات ديالو ما يهدرش وانما يخلي غير الصوت ديال الطبيعة. من بعد عرفنا في l'edit باللي غير حيتاش كان كيعجز انه يمونطي فيديوهات ديالو عليها كان كيخلي الفيديوهات ديالو بحال هكاك، وبهاد الطريقة كريا هاد الترند هادي ديال اليوتيوب بلا ما يعرف كيفاش دار. فيديوهاتو كانوا كيديروا الملايين ديال المشاهدات على ود هذيك l'ambiance اللي كاينه في هذيك الفيديوهات كتخلي المشاهد يحس بواحد الارتياح نفساني هو كيتفرج وكيسمع الصوت ديال الطبيعة. حيتاش الصراحة فيديوهاتو مصاوبين بواحد الطريقة مزيانه، الطريقة اللي كيبني بها الديور اللي كيجلس فيهم ولا الطريقة اللي كيشعل بها العافية تخليك تحس بواحد الارتياح، وخاصة فاش كتكون في الليل باغي تنعس وخصك شي فيديو اللي ما تستخدمش فيها دماغك، يعني تخليك غير كتفرج حتى كيديك النعاس. الفيديوهات ديالو كاملين مصايبين بطريقة مزيانه، تشوف كيفاش كيدير ال processus من الاول حتى الاخر. مثلا كيبغي يبني شي دار كيوريك كيفاش كيصاوب المقده اللي كيقطع بها الخشب، كيفاش كيقطع الخشب وكيكتب في ال description شحال كتاخذ ليه كل حاجة فاش كيصاوبها. جاو ناس خبراء في البناء الاولي في ريديت وكومونطاو على اساس داكشي كامل اللي كيدير جون راه ممكن، وهكا كان كيدير الانسان الاولي باش كيصاوب الدار ديالو اولا كيصاوب des outils اللي يقدر يخدم بهم يوميا. جون كان جاوب على واحد ال mail ديال ساني فيدا اللي كان سولو على l'authenticité ديال الخدمة اللي كيدير، وبين له باللي كاع الخدمة ديالو authentique وما كان كيدير حتى شي حاجة اخرى خارج داكشي اللي كيبين في الفيديو. وهضر له خاصة على هادوك ال chaînes الجداد اللي بانوا اللي كيكذبوا في الفيديوهات ديالهم، لحقاش مور ما la chaîne ديال جون كتجيب بزاف ديال المشاهدات في يوتيوب بانوا بزاف ديال les chaînes واحد اخرين اللي كيديروا نفس ال concept، غير هما اغلبية ديال هذاك الشيء اللي كيديروا مستر هيونغ، Survival Builder، Primitive Survival، كاملين هادو des chaînes يوتيوب اللي كيديروا نفس ال concept ديال جون بلانت، غير هما ب niveau عالي اكثر حيت كيديروا فيلات ب toboggan piscine. ال contenu ديالهم كيبان حسن بزاف من Primitive Technology، حسن بزاف لدرجة انك كتبقى تسائل واش بصح داكشي مدير مواد اوليه كما كيقولوا. ومنين كتجي تقلب وتتعمق مزيان في الفيديوهات ديالهم كتلقى الفيديوهات ديالهم بلي راهم fake. ناخذ على مثال هاد la chaîne هادي اللي سميتها Primitive Technology Idea، وفي هاد الفيديو ديالهم اللي سميتها بناء مغارة تحت ارضية، تمساح اخضر، منزل تحت ارضي سري ومسبح. فين غادي؟ فين هو غادي؟ غادي في الخسران حمادي. في ال plan الاولى كيبانوا لينا واحد جوج الناس كيحفروا في الارض بواحد الخشبة، وفي ال plan الثاني كيبان لك بلي راه هما في واحد الحفرة غارقة بجوج متر اللي الحيوط ديالها مستقيمين. نتسائلوا هنا واش غير هما بجوج يقدروا يحفروا هاد الحفرة هادي غير بخشبه؟ كيفاش تداروا حيدوا الحجر واش الجدر ديال الشجر؟ واش ماشي sûrement غادي يكونوا استعملوا des machines باش يحفروا؟ غادي نحاولوا نرجعوا لهاد السؤال من بعد. دابا غادي نتكونسونطراو على شنو كيقولوا هما على اساس انهم غير بجوج في هاد الفيديو هذا، واخا في واحد les plans كان واحد الثالث كيحفر من اللور ما عليناش، حتى ثلاثة بيهم يصاوبوا هاد الشيء كامل كتبقى شي حاجة خيالية. ساني فيديو اليوتيوبر اللي كان داير هاد l'enquête قدر يوصل لواحد من هادوك les cadreurs ديال la chaîne اللي كان associé حتى هو معاهم، اللي قال ليهم في واحد ال mail باللي راه في الحقيقة راه ماشي داكشي اللي كيبان في الفيديو، وانما راه كاينه équipe كبيرة اللي خدامه معاهم في داكشي. قال ليهم باللي على الاقل كيكون 12 واحد في هذيك le tournage، وكاين حتى مدير ديال التصوير اللي كيشوف ويلقى les scènes اللي ما كيبانوش فيهم الالات ولا ما كتبانش فيهم شي فرفاره ولا شي حاجة اللي كتخلي ان الفيديو تبان باللي fake. قال لهم باللي كاين حتى مهندس معماري اللي كيتاكد باللي ان كاملين هذوك البنايات راهم يقدروا يوقفوا وباللي ما غاديش. كيرتاحوا فاش غادي يكونوا كيصوروا. اللي غريب هو ان localisation اللي كاينه في هذوك les chaînes كاملين كاينين في بلاصة وحده، يعني في تايلاند، واخا هما دايرين في ال géolocalisation ديال اليوتيوب اللي راهم كاينين في ميريكان، وكيكتبوا في ال description على انهم ناس من تايلاند ساكنين في ميريكان. واحد la chaîne سميتها Photo Expression قدرت بانها تصورهم بواحد الدرون في الوقيته اللي كانوا كيصوروا فيها وحده من هذوك les vidéos ديال البناء الاولي. التصاور اللي كيأكدوا على انه ما كاينش غير جوج في هذوك الفيديوهات، وانما كاينين بهم اكثر من 15 واحد. كتبان من واحد الناحية بلي حتى 15 واحد خدام على بحال هاد les projets، انهم يبنيو هاد الشيء كامل في 15 يوم كتبقى شي حاجة اللي واعرة. بينما هما في ال description ديال les vidéos ديالهم كيكتبوا بلي راه خدات ليهم تقريبا 100 يوم ديال الخدمة، ولكن في الحقيقة هي كتكون خدات ليهم تقريبا غير ما بين يومين حتى ل3 ايام ديال الخدمة. غير هما اللي كانوا كتبوا شحال ديال الوقت خدات ليهم هاد البنايات هادي باش يصوبوها، وكتبوا حتى في شحال الاشخاص خدموا على هاد البنايات هادي، يعني يكونوا كتبوا في كل شيء. مثلا الا جينا نشوفوا ديال النار، جون فاش كان كيحاول يدير النار كنشوفوه هو شحال كيتعذب مع هذوك الخشبات باش يلاه كتعطيه شراره وحده اللي كيقدر يشعل بها العافية. وإلا جينا نشوفوهم هما كيفاش كيشعلوا النار، غادي تلقاه باللي راه كيضرب غير ضربه واحدة في الحجرة وكتشعل، وملي كيقربها لهذاك الخشب اللي تما النار كتشعل بواحد الطريقة بحال راه كاين شي l'essence تما ولا كاينه شي حاجة اللي فعلات هذاك الاشتعال. وكي قال جون بلايند في ال mail ديالو، الا كتبوا شي حاجة صغيرة وسهلة في انك ديرها فانتظر منهم بانهم يكتبوا في شي حوايج اللي صعب انك ديرهم، واصعب حاجة ممكن تصاوبها هو الحفير. السيناريو ديالهم كيبدا دائما بنفس الطريقة، كتشوف جوج ديال الناس جاو لقاو شي بلاصة مناسبة في الغابة باش انهم يحفروا، كيبداو يحفروا غير بيديهم بشي خشبه حتى كتلقى الحفرة بلي راه رجعت كبيرة غير بيديهم، ولكن في الحقيقة كيستخدموا des machines ديال الحفير كيف كنشوفوا مثلا هنايا وهنايا، مثلا les traces ديال الطوموبيلات في البلاصة بالضبط فين ممكن تحط شي تراكس ولا شي des machines اللي تقدر تحفر هذيك الحفرة. كيبانو حتى les traces في هاد البلاصة هادي كيبينو بلي راه ماشي الحفر ديال الخشبة، حتى الا جيتي تشوف هاد البلاصة اللي كيحفر هو بالخشبه يبان لك بلي راهم مختلفين. هذاك الحفير الاولاني يكون الحفير ديال des machines كبيرة اللي دارت هذاك الحفير. هادشي confirmاه واحد من les cadreurs د la chaîne اللي قال تقريبا راه 70% ديال الخدمة اللي كديرها la machine و30% اللي بقات هي اللي كيديروها بيديهم، بلايص اللي ما كتقدرش توصل ليهم la machine. بالنسبة للسيمه اللي كيستخدموا لهاد البنايات شفناهم كيستخدموا بزاف ديال الطرق، كل مرة شنو كيجيبوا. مرة كيجيبوا واحد الطرف ديال الحجر وكيدقوه كيرجع سيمة، مرة كيجيبوا واحد الغبرة ديال التراب اللي كيخلطوها مع الماء وكترجع سيمة. وكيبان لك في الفيديو بلي بطريقة سحريه كتحول من القهوي لون التراب للرمادي اللون ديال السيمه اللي كيقدروا يصوبوا بها des structures، كيقدروا يصوبوا بها piscine والماء ما كيدوز. كيف كتشوف في الفيديو هذاك الطرف الصغير ديال التراب اللي حيدو من ديك الحجرة هو اللي صوبوا به هاد ال piscine كامل، ويقدر يبان لك في ال plan بلي راه قبل ما سالاو ال piscine باقي داك الطرف ديال الحجر في بلاصتو. خاصك تعرف واحد المعلومة اللي السيمه اصلا ما يمكنش تخترعها بواحد الطريقة طبيعية، وانما خاصك تستخدم بزاف ديال المواد الكيماوية اللي كتخلطهم مع بعضياتهم عاد باش كتقدر تصاوب السيمه. بعد شوية في الفيديو بانوا بلي راهم لقاو واحد العشبه خضراء اللي كيقدروا يصاوبوا بها مثلا الحيوط ديال ال piscine، غير هو من بعد في الفيديو هذاك الخضر تحول لواحد الخضر كيميائي باين غير في شي بلايص وشي بلايص لا. باختصار كيف شفتوا في هذا الفيديو هادشي كامل اللي كيديروه غير تمثيل، وهي في حد ذاتها ماشي جريمة، ولكن المشكل هو هذاك الشيء كامل اللي كيخليهم وراهم. كلهم هذوك البنايات اللي خلاهم مدمرين عامرين بالازبال، بزاف ديال البلاستيك وبزاف ديال الخناشيد السيمه، لانهم كيخربوا هذاك المكان وهذيك الطبيعة وكيخليو هذاك الشيء كما هو، وقيلا ما عندهمش الوقت فين يردوا هذاك الشيء كما كان قبل. وغادي نساليو هادشي كامل كما قال جون، كيديروا هادشي كامل على قبل الفلوس وماشي على قبل ال technologie primitive، وغيخلي الناس اللي كيتفرجوا هما اللي غيحكموا على شنو هما الحوايج اللي بصح وشنو هما الحوايج اللي كذوب. فإلا وصلتي حتى لهنا عزيزي المشاهد التعليقات ودير هاد الكلمة هادي ديال كلشي باش نعرفك وصلتي حتى لهاد الفيديو. وإلا كان كيعجبك المحتوى ديالي ما تنساش تبارطاجي مع صحابك باش حتى هما يستمتعوا معنا شوية. وحتى لهنا غادي يتسالى الفيديو و peace. Easily.